عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان الله تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. بزاف منكم البنات فاش حطيت ستوري في الانستغرام باللباس ديال البحر البركيني سولوني قالوا لي بشرى واش بنيتك البركيني في فرنسا، واش غير جالسه، واش عمتي به وفين وكيفاش؟ المهم غنجاوبكم كاع هاد الاسئله البنات، حتى انا اول مره في حياتي لبس البركيني ونعوم في شي بيسين اللي هي في فرنسا. عمرني صراحه، حيت عارفه ان كلهم كيمنعوا، ولكن البلاصه اللي مشيت ليها ما كتمنعش الحمد لله البركيني. البلاصه اللي مشيت ليها هي فيلاج ناتور سنتر بارك اكوا لاغون. انا مشيت تحديدا لاكوا لاغون. اشنو هو هذا السنتر بارك ولا هذا الفيلاج ناتور؟ هو واحد البلاصه، هو واحد الدومين فيه لا ناتور وفيه شحال من حاجه اللي تقدروا تمشيو ليه، دوزوا النهير ديالكم ولا ديروا ان سيجور. ديروا فيه سيجور، كاينين دي بانغالو، كاينين بزاف ديال الحوايج ديال لي زاكتيفيتي ديال البلايص اللي تقدروا تفيزيتيوهم. ما كايناش غير لا بيسين، يعني لا بيسين كتبقى اكتيفيتي من لي زاكتيفيتي اللي داخلين فيه. كذلك كاينين دي زاكتيفيتي اللي تقدروا ديروهم خارج هذاك، خارج زعما تخلصوا عليهم، تعطيو ان سوبليمون. كاين لي زاكتيفيتي اللي لا، كاينين دي ريستورون، كاينين دي كافي، كاينين يعني كاين شحال من حاجه. ما صورتش البنات فلوق، حاولت غير نصور لكم بعض اللقطات اللي غادي تشوفوها هنايا ولا هنايا، ما عرفتش ولا غادي تشوفوها في الشاشه كبيره. بعض اللقطات حيت البلاصه اللي مشيت ليها كاين بيان سور الناس اون مايو دو بان، يعني ما نقدرش نصور هكا شي حد ونحطو سيغ انترنت. باقي لا غادي نحتفظ بها ولكن نحطو سيغ انترنت ما كنحترم لا في بيرسونيل ولا انتيم ديال الناس. بالنسبه لي تاريف، سولتوني بزاف على لي تاريف، سولتوني فين جا هاد السونتر، فين جا هاد الفيلاج ناتور. كاينه البنات في 77. غادي نحط لكم ان شاء الله، هو قريب من ديسني حيت هادشي كاملو تابع لديسني. غادي نحط لكم ان شاء الله لادريس ديالو في صندوق الوصف، اللي بغات تمشي تضرب طليله في جوجل ولا شي حاجه. ماشي اشهار، ماشي حتى شي حاجه، غير افاده للبنات اللي سولوني عليه. وسورتو بزاف ديال لي مامون، كاين بزاف ديال لي مامون قالوا لي يا بشرى عتقينا زعما هكا بسميتو بلادغيس، نمشيو مع وليداتنا، نمشيو مع العائلات ديالنا. بالنسبه للثمن البنات، الثمن كيتراوح بين سيزون والاخرى. اللي عارفه انه الثمن غير ديال هاد اكوا لاغون اللي مشيت ليه انا، اللي فيه لا بيسين، فيه ماشي غير لا بيسين، فيه دي توبوغون، فيه لا بيسينا فاغ، فيه واحد لا ريفيير هكا كتمشي كدور، فيه لي توبوغون ديال الصغار، يعني فيه واحد الكافي لداخل، يعني ماشي غير بيسين عاديه وصافي. فيه بزاف ديال الحويجات اللي تقدروا انكم ديروها، فيه جاكوزي، يعني بزاف ديال الحويجات. حنا خلصنا 34 اورو، خلصنا 34 اورو، حيت ما بيل سور اخت الزوج ديالي عندها واحد لا ريدكسيون مع الخدمه ديالها، وفي الحقيقه هي اللي خلصات وعرضتنا نمشيو معاها. كانت خرجه فريمون عائليه، كنت انا واللي عندنا البنات وليداتي، حماتي حتى هي كانت صاحبه لوستي مع ولدها، كانت صاحبتها الاخرى مع بناتها، كانت المهم كنا بزاف، كنا كالعائله اصلا. دوك الناس كنعرفهم وكلشي، كنتلاقاو في المناسبات. يعني قررنا اننا نخرجوا اونصومبل، وكل وحده خدامه في هذيك الخدمه راه خدات لي بيي الناس ديالها. ولكن في الاصل الثمن ديال البيي 50 اورو بار بيرسون، 50 اورو بار بيرسون. كدوزي النهار كامل، سينو كديري هذا، كديري الريزيرفاسيون ديال السيجور وكتجلسي نهار ولا كتجلسي يومين على حسب. بالنسبه لبزاف ديال الناس قالوا ان اكوا لاغون يعني ما عجبهمش. انا صراحه عجبني وحمقني صراحه مزيان. كانوا الناس بزاف، كل ما كان خايب كون الناس ما جاوش ليه. كذلك جهات لي بونكالو كانوا الناس يعني كي سيجور لابا، حيت باش عرفتهم بالبغاسليات. المهم البنات
خاصكم الا بغيتو دوزو غير نهار في اكوالاغون ديروا جي بي اس ديالكم باش يديكم لونطري اللي خاصه باكوالاغون، حيت لي زونطري كاينين جوج. كاينه لونطري اللي كيمشيو الناس اللي شادين السيجور، وكاينه لونطري اللي كيمشيو اللي عندها باركينغ، كيمشيو ليها غير الناس اللي مقطعين غير في اكوالاغون، يعني غيدوزو لا جورني في اكوالاغون، عندهم الحق انهم يفيزيتيو بلايص اخرين، ولكن فريمون الوقت ما كافياش. حنا كان البيي ديالنا فيه بزاف ديال بلايص اخرين، يعني فيه لافير، فيه بزاف ديال الحاجات، ولكن حنا صافي مشينا درنا غير لا بيسين هاد المره. مره اخرى ان شاء الله نشوفوا اشنو نقدروا نديروا. اون فوا كتاخذوا لي بيي ديالكم سور انترنيت، كتشوفوا لي ديسپونيبيليتي سور انترنيت، فاش كتجيو كتاخذوا داك البيي ديالكم كتمشيو لونطري كتفاليديو معاهم البيي. بالنسبه للباركينغ الثمن ديالو 10 اورو. يمكن لكم انكم تدخلوه في البيي ديالكم، يعني ما تخلصوش ابري عليه. كيعطيوكم دي براسلي هما اللي كتحركوا بهم في الداخل ديال اكوالاغون، تقدروا تعوموا بهم كذلك. البراسلي داير بحال التيكي ديال المترو، فاش كتجيو تبغيو دوزو المترو داكشي هما باش كتحلي، يعني كتديزاكتيفي هكا بغيتي تدخلي لشي بلاصه. وكذلك فاش كتمشي للفيستير، فاش كتحطي حوايجك كتسدي وكتحلي الكازي ديالك بالبغاس اللي غادي نحط لكم واحد لا بوتيت فيديو باش تشوفوا كيفاش كتحلي يعني كتحلي بالبغاسلي ديالك سميتو. وحتى الالوان ديال البغاسلي على حسب الناس، كاين اللي داير سيجور البغاسلي جو كيكونوا غري، وكاين اللي غير جاي نهار اللي البغاسلي تيكون في اللون الاخضر. كاينين دي دوش، كاينين دي فيستيير اللي تقدروا تسدوا عليكم تتبدلوا حويجاتكم. كاين دي كازي فاش تحطوا حويجاتكم فريمون في امان الله تحطوا حويجاتكم. اصلا الكازي كيكون مسدود بالبغاسلي. اشنو بغيت نقول لكم، مازال ما عندكمش الحق انكم تدخلوا لابيسين باللباس اللي هو عادي ضروري من اللباس ديال البحر، سواء غادي تعومي سواء ما غاديش تعومي، ضروري انه يكون اللباس ديال البحر. البيركيني مسموح، كذلك خاصو غير يكون بلا ماتيير ديال العومان. الا كان مثلا شي تيشيرت وشورت غير مسموح، خصو لا ماتيير تكون ديال العومان. انا كنت الشخص الوحيد اللي كنت لابسه البيركيني تما. غادي تقولوا لي واش كاينه العنصريه ولا شي حاجه؟ صراحه انا ما حسيتش بها فريمون. كتشوفي هكا شي ناس كيبقاو يشوفوا فيك، حيت نتيا بوحدك اللي لابسه البيركيني كتشوفي هكا الناس كيبقاو يشوفوا فيك، ولكن انا كيشوفوا فيا وحتى انا كنشوف فيهم، ماشي مشكل. المهم حتى حد ما مخلص عليا البيي. واللي مزيانه ان القرار جاي من لا دايريكسيون ديال هذا لا دايريكسيون ديال دومين فيلاج ناتور، يعني ماشي هما اللي كيقرروا شكون يلبس البيركيني وشكون اللي ما يلبسو. المهم ان البيركيني راه اوتوريزي، راه عندكم في لافيش ديالكم اوتوريزي، ما كاين حتى شي مشكل. غير خصو يكون لباس ديال البحر، ما يكونش هكا شي تيشيرت ولا شورت ولا شي حاجه بحال هكا، والا ما تقدريش اصلا تدخلي حتى رجليك في الماء ولا اصلا تدخلي تما في الاكوالاغون. بالنسبه الاكل بزاف ديال الناس عاوتاني في الانترنت كيقولوا الاكل خايب. الاكل جربته سي فري، هو زايد شويه في الثمن، ولكن بنين زوينه البنات. ولي برودوي باش كيخدموا اغلبيه ديالهم بيو. داكشي علاش الاكل غالي عندهم. خديت واحد الساندويتش فيه من الداخل سالاد، وفيه الكونتي الفرomage، وفيه لي فيغ، وفيه هذا فيه الكركاع لي نوا. صراحه بنين. وليداتي خديت لهم واحد البيتزا، هي بيتزا كتكون هكا. لي فريت كيديروهم بيو ديال الفران، يعني ديال الفران. ولي بواسون كتاخدي اللي بغيتي. راه اصلا الا كنتي خارجه راه كتعولي انك كتخلصي اكثر من اللي كتكوني يعني في عاده. الاكل ممنوع انكم تاكلوا تما. لي بيكنيك سون توتالمون انتردي. الا كانت شي غاتو هكا ولا شي حاجه راه مسموح، سينو الاكل هكا تهزي الاكل، يعني سي ساندويتش جايباه من الدار وداكشي ستريكتومون انتردي. فوالا البنات، هادشي اللي نقدر نقول لكم على هاد دومين فيلاج ناتور.
صراحه عجبني زوين، تقدروا دوزوا فيه لا جورني ديالكم زوينه. غير هو البارح جينا كاو تكنيك دغيا عيينا. فهذا هو البنات اللي سولوني، هاني جاوبتكم في فيديو. نحط لكم ان شاء الله كما قلت لكم العنوان ديالو في صندوق الوصف، ولا فيديو ان شاء الله راه غادي نحاول نرافقها ببعض الصور اللي خديت اللي ما فيهاش بيان سور الناس. شوفوا كيفاش كيكون داكشي، نقربكم شويه من الصوره. فوالا البنات، تهلاو في راسكم، نخليكم في امان الله، والى فيديو قادم ان شاء الله.